Oil ليبيا. Pour l'instant ما رانا لا في طرابلس لا والو، رانا في الشمال افريقيا، رانا في المغرب مدينة طنجة. راكم تشوفوا بلي الشركة تاع ليبيا راهي هنايا normal، حاجة عادية. يعني الاقتصاد في الشمال افريقيا يقدر يدار من موريتانيا، المغرب، الجزائر، تونس، ليبيا، ما عندنا حتى مشكل. راكم تشوفوا الشركة. Donc حنا في طنجة واش كاين؟ كاين ال port هو الاول في افريقيا وم classé 45 في العالم، يسموه Tanger Med، Méditerranée، البحر المتوسط. حنا ما كان لا بترول لا غاز والو، كاين الفوسفات هذه الصح، بصح هنايا خدموا وكاين 800 شركة هنايا في هذه المنطقة هذه. Donc il y a 800 entreprises و le chiffre d'affaires 6 ملاير ونص دولار. راكم تسمعوا؟ 6 ملاير ونص دولار، 6 milliards et demi de dollars. يعني c'est à peu près، راكم تشوفوا par exemple البلاد راهي تربح مع الغاز والبترول 40 مليار دولار هنايا اي في طنجه برك، مدينة صغيرة pourtant، ماشي كيما دار البيضاء، كازابلانكا ولا رباط. هذه يسموها Tanger، يعني on va dire c'est la cinquième ville du Maroc à peu près، premier port d'Afrique. راكم تسمعوا؟ Normalement في Alger، normalement Alger ما شاء الله، normalement ال port الاول في افريقيا هو الجزائر عاصمة، بصح لا، راكم تشوفوا بعينيكم c'est Tanger. Tanger يخدموا يتخدموا، عندهم بزاف les défauts المغاربة، بصح هما عندهم une qualité travail، يخدموا ونقاوه ونظافه كي دايرة ما شاء الله. شوفوا بعينيكم، راكم تشوفوا هذه la marina هذه تاع Tanger، voilà magnifique marina propre moderne. راكم تشوفوا طنجة Marina Bay. Voilà نكبر لكم شوية، hop، voilà طنجة Marina Bay. Voilà, c'est vraiment magnifique. Voilà, c'est tout propre. Voilà, راكم تشوفوا بعينيكم، ما راناش في الماريكان ولا تقولوا هذا راه يشكل علينا، راه يورينا ماريكان ولا سنغافور ولا ماليزيا، رانا عند جواريدنا، ماشي بعاد، ماشي بعاد على بالكم. قبضوا الطيارة وتجوا لي هنا ماشي بعيد، Alger Casa، Casa en plus كاين عندهم TGV. Bon عندنا train شباب يسموه Alstom، OK هذاك train شباب، بصح هما دوك عندهم TGV بين كازابلانكا وطنجة، ومن بعد بغاو يديروه فاني، بغاو يديروا فاني، يخدموا فاني من كازا حتى لمراكش. راكم تشوفوا بعينيكم، voilà ça travaille. Voilà شوفوا بعينيكم، c'est tout propre، tout magnifique. Voilà on n'est pas aux États-Unis، رانا لا في ميامي لا في سان فرانسيسكو لا في لوس انجلوس، رانا بلاد مسلمة أمازيغية عربية كما بغيتو. Voilà طنجة، وراكم تشوفوا كما قلت لكم، نزيد نعاود لكم شركة ليبيا Oil ليبيا، يعني بترول تاع ليبيا راهي هنايا normal، وعندها les stations هنايا عادي. حنا رانا باغيين، كنا باغيين نشوفوا نافطال ولا سوناتراك هنايا في المغرب، حاجة normale عادية ما فيها والو. وراكم تشوفوا les bateaux de croisière فاني. Voilà vous voyez، voilà شوفوا بعينيكم وشوفوا نقاوه، surtout نقاوه. راكم على بالكم بلي كاعات ما كاش فيه، y a pas un papier par terre، ça fait plaisir. ها شوفوا بعينيكم. Pourtant عندنا البحر المتوسط كيف كيف، la mer Méditerranée كيف كيف. Voilà شوفوا بعينيكم. Voilà et c'est magnifique. Voilà على بالكم واحد كيعكر لازم يشوف بعينه برك ويدير مقارنة، يدير la comparaison. شوفوا بعينيكم، voilà شوفوا بعينيكم، c'est magnifique. Des super restaurants، des super cafés، vraiment كل خير تاع سيدي ربي. Voilà la sécurité bien sûr normale عادية. Voilà ça fait plaisir. Donc le premier port d'Afrique، port الاول في افريقيا راه هنا في طنجة، وعندهم TGV وشركات يجو ومليون سيارة داروها. راكم تسمعوا ولا لا؟ 1 million de voitures يبيعوها للخارج، مليون، 12 مليون، ماشي 100,000، ماشي 200,000، مليون، 1 مليون. راكم تشوفوا قهوة. السلام عليكم اختي، لاباس؟ الحمد لله، الله يهنيك. Voilà, ça travaille قهوه. وفي وهران كما قلت لكم الصباح 25,000 برك. Voilà, ديروا la comparaison. هاكم تشوفوا les caisses automatiques, le parking. Voilà, normal. شوفوا القهوه كي دايره، شوف. Voilà, كلشي bien, ça fait plaisir. Voilà, لازم كاع الشمال افريقيا ديروا له كيف كيف. ها شوفوا، c'est pas beau ça? On n'est pas aux États-Unis, on n'est pas en Europe, رانا في افريقيا هنايا. On est en Afrique. Voilà, ça fait plaisir. Voilà, شوفوا بعينيكم. Voilà, يزيدوا يخدموا، راكم تشوفوا y a d'autres magasins qui vont ouvrir. Voilà, نقدروا نديروا كيف كيف البلاد، وراه ال problème. راكم تشوفوا مع الدراري هنا يلعبوا، مش عارف راكم تشوفوا فيهم. Voilà, الوالدين في restaurant وعندهم un espace pour les enfants. Voilà, rendez-vous des voyageurs gourmands. Voilà, kids club, kids يعني دراري.